حباباتي، صباح الخير عليكم، مرحبا بكم في قناة ملكه Cuisine. Voilà، داك نشارك معكم هذيك اللوبيا طرية تاع الفصيص اللي وريتها لكم مع اللحم تاع الغنمي الله الله والطوماطيش والبصل. شوفوا كيفاش جات ما شاء الله، حبه تاع الحر، الله الله يحب يكوي روحو العين، الله الله. شوفوها مع واسمو واش يقول، مع الدلاع بارد، الله الله. واش نقول لكم، والشليضه ما قدرتش كاع parce que راني مغاولين نخدم على شغلي مع الشليضه، الله الله. والخبز تاع البارح تاع واش يقولوا له، الخبز المحشي تاع البارحة ومازالوا الله الله حار. ولا كنت تبعوا فيا، يعطيكم الصحة وتبارك الله فيكم. واش باقي نقول لكم يا حباباتي، شوفوا لا عجبتكم وسيوها، ولا عجبتكم كتبوا لي في ال commentaire وقولوا لي مليحة ماشي مليحة. Voilà يا حباباتي، voilà يا حبيباتي، راح نديرو اللوبيا تاع التفصيص. هذا اللحم اللي غسلته شللته نحيت له الشحم، voilà كنت تشوفوا، voilà نحيت له الشحم. اللوبيا تاع التفصيص هذا مفصصها، قشورها اكثر منها، قشورها اكثر منها، شوفوا قشورها اكثر منها، اللوبيا تاع التفصيص قشورها اكثر منها. Voilà هادوك هادية هاي ليك فصصتها، كتشوفوا فصصتها. دوك نردها تغلي غليه ونرد اللحم يتقلى، نديروها على بالكم انا ندير غير حاجة قديمين، انا قلتها لكم حاجة à l'ancienne. وهادوك حنديرها كيما انا الزمان بالبصل والطوماطيش. هاي ليك هاي مشله شحال من خطره. دوك نديرها هنايا، دوك نديرها هنايا ونغليها غير غليه واحدة باش نحي هذيك الريحة تاع اللوبيا، parce que اللوبيا ديما فيها ريحه. Alors انا ما نغليهاش باش طيب، نغليها باش نحي لها غير ديك l'odeur تاع l'haricot. Voilà, je vais la mettre sur le feu. Voilà هكذا. نردها فوق النار. هذا شوفوا الماء صافي، شلتها واحد 4 خطرات pourtant اللي تاع التفصيص. نزيد لها دوك الماء، هاي ليك دوك الماء، نشعل ليها الفرنو، خليها تغلي غليه واحدة. خليها تغلي غليه واحدة فقط، غليه واحدة. Et voilà. Après نجوزو لهنايا les morceaux تاع la viande هكذا، ندير لهم البصله وندير لهم طوماطيش وتجيب طبع والشان، لوبيا تاع التفصيص بالبصل والطوماطيش كيما على بالك حتى على قديمين. Voilà يا حبيباتي، دوك هاتيك voilà نديرو déjà غير بصله برك لهاد واسمو لهاد اللحم. الاخرى غلات باش يقولوا له اللوبيا غلات، راني صفيتها شلتها بالماء سخون parce que faut pas تشلوها بالماء بارد، parce que كانت تغلي كانت الماء سخون، لازم كملوا لها الماء سخون، شلوها بالماء سخون. Voilà دوك نقطع بصيله لهاد اللحم هدايا باش نشيل لها اذا فاق. دوك بصله باش يتقلى برك اللحم برك، نقطعو هكذا ونعمل هكذا هكذا بصل تاع الطوماطيش هكذا يتقطع هكذا. هكذا نقطع هكذا يا حباباتي هكذا. هاي السريشه mais بصح الحال بارد. ماشي بارد بارد، mais كان شوية هوا، نتهواو شويه، ماشي كيما على بالكم. نزيد لها وحده بصيله هذا. دوكا باش نقليها مع يجي فلفل الكحل، بصل، طوماطيش، يجي فلفل الكحل والملح والزيت فقط، ما كان ni توابل ni والو. هذا ما يجي. انا فلفل الكحل dommage ما نديرش فلفل الكحل، الكحل ما نقدرش نديرو. هاي دابا وراهي الحب فلفل الكحل، mais je peux pas le mettre parce que هاد البصل هذا ساعات شوية فوقها بصله شابه، كي توصلي لداخل تصيبيها ماشي هي. هاني ما نديرهاش، هاني ما نديرهاش، ندير واحدة اخرى. هاكا تشوفوا هادو كاع filets تاع كيلو، تاع 1 كيلو. تشوفي لا ما كذبتش، oui 1 kilo، voilà. صافي من البارح اليوم درت 3 كيلو. voilà هاوليك 1 كيلو، هاوليك 1 kilo. هادو يجو هكذايا. كاين بصل على كل لون هنايا، على كل لون، على كل لون. alors انا البصل surtout في الصيف، بصل الطوماطيش، واش نقول لكم، تقولي عندي بحيره. بصل الطوماطيش عندي ماشي بالكيلو نشري ولا ب3 ب4 كيلو طوماطيش، ناكلو طوماطيش. voilà نشيلها هكذا. بعد هادي زيد نقطعها. هكذا voilà هكذا ندير لها الزيت. تجي ميدمه، راكم تشوفوا. ندير لها الزيت هكذا. الملح ما نديرش دوكا ومن بعد. هكذا نزيد لها شوية تاع ساعة توم بودرة، توم بودرة l'ail en poudre، غير شوية برك باش تعطي le goût، j'aime bien. هي تجيب البصل طوماطيش ولا قلت لكم بالفلفل الكحل والملح والزيت فقط، mais دوكاتيك على بالكم رانا نديرو كلش. voilà هكذا ندير شوية فلفل عكري، شوية فلفل عكري، هكذا. نخلطو دوك باش كي يكون يتقلى ما يتحرقش. voilà نزيد لها قطرة ما باش parce que داك التوميتو هكذا نمارينيه كاع يتيك هكذايا. نزيد لها شوية طوماطيش مصبعه، voilà هاي ليك. voilà هكذا باش يدخلوا كاع البنه، تدخل كاع البنه هكذا. ماريني هكذايا ونحطو فوق النار قليله. كتشوفوا شحال شباب هكذا. voilà فقط، ما نزيد له والو، نزيد له والو. دوكا بقات كي قلت لكم نزيد دوكا، نزيد نقشر هاد البصل والطوماطيش نوجدهم واللوبيا. دوك كي يتقلى اللحم نرمي داخل اللوبيا وندير الماء، وندير الماء. هكذا تجيب البصل والطوماطيش. هكا كل واحد كيش ما يديرها، يحب يزيد لها بطاطا، ça se peut، بطاطا oui، تحبوا تزيدوا لها بطاطا اللي عنده زعما. انا راه هنا 2 كيلو تاع اللوبيا وقتو خرج غير شويه، 2 kilos d'haricots وخرجت غير شوية اللوبيا هكذا تاع التفصيص، كيما الجلبانه تاع التفصيص. تجيبي قوجه عرمه وبعد كتفصيها تخرج لك غير كميه. voilà هكذا البصل هكذا البصل. ندير لها قطرة ماء parce que sinon تنحرق لي. قطرة ماء، قطرة قطره، une goutte، une goutte. Une goutte. Voilà. هكذا كمل البصل هدايا هكذا يا حبيباتي. الحال اليوم وشباب كيما نحب انايا، باش لي quand même كي ندور سخن بالكم. دوكا ديك سقمت البناك، بنت بنتي بات هنايا وراحت l'école، تقرا في ال collège، عندها 13، الله يبارك وبارك كاع في وليداتكم. و راجلي خرج وانا سقمت البونك تاعي، سقمت البونك تاع بنت بنتي، نحط un peu de poussière. ماشينا مازال ما دورتش، مازال ما كاع ما شفتوش كاين واش ما كاش، parce que البارح دورت quatre machines، quatre machines. نوجي لي هذيك la princesse تاع بنت وليدي. Non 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 non، كنقولها non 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 non، viens ici، تقولي non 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 non. غندخلوها la crèche، شحال c'est cher هنا la crèche تا غالي. وقتو انا بالجمعة جيبوها لي، واش عليه نقصوا داك les jours parce que mais sinon volontiers نحبها نموت عليها، الا غالي و sinon والله العظيم ما تروح la crèche، la crèche après maternelle après ال primaire. ما والفت لهمش كي باباها باش يروح يخدم يوصلها مسكينه، هاك تقول له non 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 non، tu restes avec moi، non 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 non. même pas عندها عامين، même pas عندها عامين وشاطره بسلامتها، شاطرة شاطره. Je crois que c'est bon, je crois que c'est bon. Je crois que c'est bon, voilà. نجيب طوماطيش، je ramène les tomates، les tomates. طوماطيش، voilà les tomates، voilà les tomates. طوماطيش par contre على بالكم تجيب قشورها، طوماطيش تشلل برك تجيب قشورها. Voilà شحال ندير؟ 1 kilo، plus d'un kilo هنايا. هيا قولوا لي plus d'un kilo. كاين زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، سبع حبات الله يبارك. Je crois que c'est bon. ها ما خاصو toute façon مازال dans ال frigo، مازال واحد 2 كيلو. انا هكا طوماطيش قلت لكم عندي ونشري هذيك تاع la crabe à la gogo. دوك هذه نديها للعين نشلها بالطبع ونولي معاكم. شوفوا نولي القلة يعني في البالكون. في الكوزينة هنايا، نقي في الكوزينة ونجي داخل. الصباح طيبت هذاك الشغل ماشي مسمن الكوزينة، تعرفوا قعدت حتى 12 تاع الليل وانا ما خليت لا روت، ما خليت الحيوط، ما خليت ما كان والو. mais quand même جاو لي ربي الزيوت تعرفوا. Pourtant كنت غير بالعقل، لا j'aime pas ولا لا، ما نحبش في الكوزينة الشياط انا، je sais pas علاش في هذا الضيق هنا هكذا، وما نروحش الكوزينه، ما نروحش ندير الشياط في الكوزينة. Voilà، كنت تشوفوا يا حباباتي يتقلع بالعقل هكذا. Voilà، دوك ندير له الملح، دوك ندير له الملح. Voilà، ندير له الملح. Voilà، فقط ما نزيد والو دوك، هذيك حتى حاجة ما نزيدها، par الملح. Voilà، شوقات oh là là، و الزيت والملح والبصل، طوماطيش مصبره، فلفل عكري، le piment doux، c'est tout. Voilà هكذا. Et après كي ندير واسمو، كي ندير لها شوية تاع الماء نولي معاكم. شوفوا انا كل يوم طنجره وحده عندي، مازال كوكوطه الفوقه اللي قلت لكم جبنتي، كاين طناجر mais ما نحبش نتيليزي نجبد كاع نقرقب الحالة. Voilà هكذا، غير لا كان زعما فيها هذيك الله غالب نجبد، sinon voilà. الكوكوطه تاعي هاي ليك، شوفوا هاي ليك تبعوا الشان. Voilà، معليش حتى نزيد نجبد واحدة اخرى. Voilà هاي ليك اللوبيا اللي غليتها، هاني درتها دوك هاتيك، دوك نمرق عليها. تشوفوا حتى غليه وحده برك. Voilà voilà هكذا، ندير الماء مسخون هكذا. Voilà يا حبيباتي دوكاتيك نقسم هاد، نقطع هاد البصل en lamelles هكذا، شرايح هكذا تقولوا بالعربية، نقطعو هكذايا. راكم تسمعوا les gens واش راهم يقولوا، راهم يديروا في ال sport، راهم يقولوا واش ابونيت مع سهيلة، سهيلة شو يقولوا لها، شاف سهيلة. ما جاتكمش l'application، شوفوا Voilà هكذا. وليا مسكينه كيما كاع الوليات، علاش ما يابونيوش؟ باش c'est gratuit، c'est pas بدراهم يا عباد، ماشي بدراهم، c'est gratuit. انا نابوني كاع للناس، كاع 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 تاوعنا كاع يتيك كاع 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 نابوني هنايا، ما حتى القور. علاش الحسد ماشي مليح؟ علاش نابوني كاع يتيك، نابوني لهم كاع كاع كاع. تعجبني الوصفة، ما تعجبنيش نابوني لهم. علاش؟ خسرت دراهم؟ مانيش خاسرة دراهم. يعني ما يابونيش غير الحسد برك. والحاجة خذ ما عطاك الله، كما يقولوا خذ ما عطاك الله، خذ ما عطاك الله. هذا هو اللي نقول لكم انايا، خذ ما عطاك الله. Parce que là ça c'est pas زعما حاجة. Voilà راكم تشوفوا نطيبوا طاجين بالعتاب، تاكلي بالعتاب، كلش بالعتاب، ما كاينش زعما حاجة اللي بلا عتاب، كلش بالعتاب، كلش بالعتاب. هنا هكذا. Voilà ندير البصل هدايا ونزيد ندير طوماطيش. Voilà دوكا درت البصل تحت رجله، ما وريتلكمش بها، بقيت نوريكم. دوكا ندير الطوماطيش، نعاود نشل هاد الماء هدايا كان فيه البصل، parce que نقول لكم علاش تجيبها تقشرها، باش تبقى واقفة، باش تبقى واقفة. هاي ليك باش تبقى واقفة. هذا علاش يخلوها الناس بقشورها. Après je sais pas الناس الاخرين اللي خلاها بقشورها نحي لها هذا القدمير هذا، je sais pas، mais هي هكذا تجي. شوفوا en 3 morceaux هكذا. جي en 3 morceaux parce que علاش؟ باش تبقى واقفة ما تتعبش هكذا en 3 morceaux. Voilà هكذا. ماشي يعني نوري لكم، mais كاين اللي ما يعرفوش، ماشي كاع الناس تعرف، كاين الناس اللي ما تعرفش، كاين بنات اللي يتعلموا، كاين اللي jamais شدت الكوزينة. انا كنت نخدم عند الكور، eh ben كاين اللي تقول لك jamais تعرف ال chiffon de poussière وانت ما تعرفش. Eh ben c'est comme ça، c'est pas زعما اللي ما تعلمتش واللي ما دخلتش يدها واللي انا beaucoup. هذاك القدمير هذاك باش ما يقعدش هكذا، باه كتغلي غير غليه برك، غليه زوج نحوها باش ما تعبش، تقعد شابه وما تقطعش رقيقه. هكذا النص يتقطع على 3 براج. دابا غادي يتنحى هكذا هكذا غير بالعقل برك. هنا هكذا parce que لو كان نحو لها القشور تاعها ça y est تتبرمد تعبز كاع يديك. دوكا هذيك ما نزيدلهاش المرقه الماء déjà، parce que دوكا الطوماطيش تطلق الماء. قلت لكم انا نديكم غير تقديمين. Voilà انا ماشي هذوك اللي يهضروا بزاف، هضر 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 هضر، نكسر لكم في ريسانكم، نوريكم nécessaire الحاجة اللي يعني نوريها لكم. هضره comme il faut نهضر ديك الحاجة، sinon طا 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 جينا اللي يوجعهم راسهم ولا لا لا. Voilà هاي طوماطيش كتشوفوا كيفاش هكذا. Voilà هاي ليك البصل اللي درتو، كتشوفوا البصل اللي درتو هاي ليك. ودوك نفرغ الطوماطيش فوقها هكذا، نفرغ الطوماطيش فوقها، ندير هذاك الراس تاع ولا لا. يا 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 نروح نشيلها ونولي. نجيب كما قالوا قرن تاع الفلفل، القرنيه، Voilà راني درت تاع الفلفل. Voilà هاليك شديت نص شوية ملح. دوك نحط عليها شوفوا. Voilà voilà voilà. دوك نغلقها، شنو نغلقها؟ غير نغطيها برك، ما نغلقهاش هكذا وطيب بخاطرها. شفتو كلش. شوفوا يا حباباتي، هاوليك الدلاع كلش، هاوليك شوفوا الدلاع ما نحيتلوش الكعيبات تاعو رقا parce que راني مغاوله، فهمتوني، اللي ياكل ينحي. Voilà شوفوا هايديك، شوفوا جات ما شاء الله، même يد ماما جات يعني على كيف كيفها. غير ديك الشيء تاع الطوماطيش درت لها داك الشويه تاع مصبره، mais الاخرى كاع الطوماطيش الاخرى درت لها قريب 2 كيلو تاع طوماطيش يا حبيبتي، طنجره معمره. وديك اللوبيا طابت كي الزبيب، وداك اللحم كاع طاب كي الزبيب. Voilà شوفوا يا حباباتي. Voilà voilà يا حباباتي، ماذا بيا نتشاركها معاكم يا حباباتي، ماذا بيا معايا قدامي يذوقوا معايا، mais malheureusement واش تحاولوا، هذه هي الدنيا. وسمحوا لي، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. Voilà يا حباباتي، ما بقى لي غير نقول لكم ديروا لي like، ربي يستركم ان شاء الله، وربي يعيشكم، وربي شراه ينوركم. واش نقول لكم، كي النواره في مغروسه في الجنة ان شاء الله. واش نقول لكم يا حباباتي، ما عندي ما نقول لكم. شوفوا مليح bien bien، ولا كان عجبتكم الوصفة، هذه هي الوصفة تاعنا تاع اليوم. Abonnez-vous à la chaîne ملكه Cuisine، ورسوا على الجرس وما يلحقكم كل جديد. والى اللقاء يا حباباتي.